الطاقم أمام محكمة عسكرية بتهمة قتل 20 شخصا. على المحققين أن يكتشفوا كيف تحولت رحلة تدريبية روتينية إلى كارثة في النهاية. هل كان ذلك مجرد حادث تسبب به عطل في الآلات أم نتيجة جولة ممتعة ومتهورة؟ كثرت الشكوك في أن الجيش الأمريكي سيحمي جنوده مهما كلف الأمر. للمرة الأولى روى الطيار قصته. لم تصطدم طائرة تابعة لسلاح مشاة البحرية بسلك مجهول، بل تسبب طيار بارع بمجزرة على الثلج. لا تقع الكوارث بالصدفة، بل هي سلسلة من الأحداث البالغة الأهمية. لنكشف الأدلة ولنشرع بالعد العكسي لتلك اللحظات الأخيرة قبل الكارثة. الثالث من فبراير 1998، الساعة 3:13 من بعد الظهر، حلقت طائرة جواسة تابعة للبحرية الأمريكية على علو منخفض فوق جبال الدولوميت في إيطاليا. عرف الطاقم في الحال أنه اصطدم بسلك. ارتفع ارتفع ارتفع. اتخذ الطيار إجراء اضطراريا، فارتفع بسرعة في حال احتاجا إلى القفز من الطائرة. قوم الطاقم الأضرار. يبدو أن أضرارا لحقت بالجناح الأيمن والموازن العمودي. تسرب الوقود بسرعة مما زاد الطين بلة. عرف أن الاصطدام بسلك يمكن أن يسقط طائرة، وكان على مسافة 90 كيلومترا من القاعدة. كان النقيب أشبي طيارا واسع الخبرة، لكن احتمال عدم نجاته كان كبيرا. بدأت الرحلة في شمال إيطاليا كمهمة تدريبية روتينية انطلقت من قاعدة أفيانو الجوية. مرحبا، كيف حالكم؟ الساعة 1 ظهرا استعد النقيب الطيار ريتشارد أشبي للرحلة، وكانت هذه مهمته الأخيرة مع السرب، إذ حصل على ترقية متوخاة وبات طيار مقاتلات. اليوم فوق بعض القمم والبحيرات ستكثر الطائرات الشراعية. الملاح النقيب جوش وايتزر 1500 متر سيدرس الطريق ويرشد الطيار عبر المنطقة المحفوفة بالمخاطر. ثم سنعود ونتوجه جنوبا على طول هذه الجبال والأودية. الجواسة طائرة نفاثة تتسع ل4 ركاب، وسيجلس في الخلف النقيبان راني وسيغرايفز. كل شيء واضح. في مهمة عملياتية يتمثل دورهم في تشغيل أجهزة التشويش الإلكترونية. هيا ابتسموا. إنهم جزء من سرب طائرات تابع للبحرية الأمريكية نشره حلف شمال الأطلسي فوق أجواء البوسنة التي مزقتها الحرب. إذا ما تعرضت الجواسة للهجوم فإن دفاعها الوحيد هو التحليق بسرعة وعلى علو منخفض، وهو ما سيتدربون عليه اليوم. أنا أحب التحليق على علو منخفض لأنه المكان الذي يتسنى لي فيه أن أقوم بعملي، ويتسنى لي التحكم في جزء من الرحلة، وأنا أحب الأرض وأحب استكمال دراستها وتحديد مكاننا وإنجاح مهمتنا. الساعة 2:35 حددت الجواسة إشارتها اللاسلكية بإيزي 0. يقع وادي فييمي على بعد 90 كيلومترا إلى غرب أفيانو، وتقع في وسطه كافاليزي، البلدة الجبلية الصغيرة التي تعج بالمتزلجين في الشتاء، وهي تلاقي شعبية لدى العائلات من كل أنحاء أوروبا. الساعة 2:45 أشرقت الشمس والظروف المناخية رائعة والمنحدرات مكتظة. الساعة 2:52 تلقت الطائرة إيزي 01 أوامر بعدم التحليق على ارتفاع يبلغ أقل من 305 أمتار فوق سطح الأرض. لكن فيما انحدرت الطائرة تعطل مقياس ارتفاع الرادار. إنها الآلة التي يجب أن تحذرهم إذا انحدروا إلى ما دون العلو الأدنى. رأيته يثبت وعادة نقوم بتعطيله عن العمل، وإذا عاد وبدأ بالعمل نواصل مسيرنا، وإذا لم يفعل نبتعد عن الطريق المنخفضة العلو. فعلنا ذلك وبدا كل شيء على ما يرام، فاتخذنا قرارا بمواصلة طريقنا.
الجواسة طائرة قديمة الطراز وغريبة السلوك. كنا نقود طائرة من سبعينيات القرن الماضي. تحصل أمور مماثلة طوال الوقت. في كافاليزي ينتقل المتزلجون بين المنحدرات والبلدة في عربات كابلية. الساعة 3:07. اقتربت الجواسة من بحيرة غاردا. عرف الطاقم أنه الموقع المفضل لدى ممارسي الطيران الشراعي فارتفع إلى علو آمن. حينئذ سارت الأمور كما كان يفترض بها أن تسير، وشعرنا بأن الطاقم مترابط ومتجاوب. ظننت أننا نبلي بلاء حسنا. تعمل عربات التزلج في كافاليزي على نحو مزدوج، وتتسع الأولى ل20 شخصا، فيما لا يجلس في الأخرى سوى عامل التشغيل الذي يعد رحلة العودة. دخلت إيزي 01 إلى وادي فيامي. الساعة 3:15 من بعد الظهر. كانت العربة الكابلية المكتظة على ارتفاع يبلغ أكثر من 100 متر من قاع الوادي. بدا كل شيء على ما يرام. تحققت من الارتفاع ومن مكاننا. كنت الملاح وأردت أن أعرف موقعنا المحدد في الوادي، ونظرت إلى الأسفل لأنني أردت أن أجد بحيرة. نظرت إلى الأعلى وفجأة رأيت سلكا أمام وجهي. ارتطمت الطائرة بالأسلاك بسرعة تجاوزت 870 كيلومترا في الساعة. قطع الاصطدام السلك الذي بلغ سمكه 6 سنتيمترات. ترددت أصداء الطائرة المتضررة في أنحاء الوادي، فعرف سكان البلدة في الحال أن مكروها قد حصل. نظرنا إلى الأعلى ورأينا طائرة تحلق عموديا في السماء، وما زلت أذكر أن المحركين الخلفيين كانا يحترقان. في الجواسة لم يعرف الطاقم ما كان السلك، لكنه شل حركة طائرتهم. وفجأة نظرنا إلى الجناح وصعقنا، إذ إن الأمر كان أشبه بمنشار اخترق ربع طائرتنا تقريبا. والطريقة المثلى لوصف الأمر هي بتشبيه الوضع بوجود 10 أفاع أو 15 أفعى مجلجلة على حضننا، وعلينا الإمساك بها كلها إذا أردنا أن نعيش. في كافاليزي هب فوج الإطفاء إلى العمل. استعد رجال الإطفاء لمواجهة الدمار الذي يخلفه تحطم طائرة. مع ذلك صعقهم ما وجدوه. رأينا العربة الكابلية على الأرض. انتشرت الأسلاك في كل مكان، وأحاطت بنا بقعة دم كبيرة. في الجو صارع أفراد طاقم الجواسة للحفاظ على حياتهم، غير مدركين الخراب على الأرض. لحقت أضرار فادحة للغاية بالطائرة. فقدنا هيدرولياتنا الموحدة، واضطر الطيار إلى مواجهة الأمر بواسطة أجهزة التحكم في الطائرة. تركت هذه الأضرار الطائرة في خطر شديد. احتاج إبقاء الطائرة في الجو إلى مهارة كل أفراد الطاقم وخبرتهم. بعد دقيقتين من الاصطدام اتصل الملاح شفايتزر ببرج مراقبة أفيال على بعد حوالي 16 كيلومترا إلى غرب المدرج. نراكم على الرادار. ما هي طبيعة حالتكم الطارئة؟ لدينا طائرة متضررة ونسعى الآن إلى الهبوط. كم من شخص على متن الطائرة وما كمية الوقود المتوفرة لديكم؟ في كافاليزي واجهت فرق الإسعاف المتمرسة واقع مسرح الحادث الكئيب. لسوء الحظ وعلى الرغم من تجاوبنا لم نستطع حقا أن نوليهم أي رعاية طبية.
لأن الإصابات التي مني بها ركاب العربة الكبلية حين ارتطموا بالأرض كانت بالغة للغاية. لم يكن في الحطام أي ناجين. كانت الجواسة لا تزال على مسافة 10 كيلومترات من القاعدة، وانخفض مقياس الوقود بسرعة. الوقود هو الحياة، ورحنا نخسر الوقود ثم تعطلت الأجهزة الهيدروليكية. تشغل الأنظمة الهيدروليكية مفاتيح التحكم في الطائرة وعجلات هبوطها. استحال على الطاقم أن يعرف إن كان يستطيع إعادة الطائرة إلى القاعدة. كانت قيادة الجواسة المتضررة شبه مستحيلة، وعرف الطاقم أن خطرا محدقا يواجههم. إن إعادة تلك الطائرة استلزمت كل ذرة من ذرات قوتنا الجماعية. فيما دنت الجواسة من القاعدة الجوية، لم يستطع الطاقم أن يعرف من الآلات إن كانت عجلات هبوطه شغالة. يحتاج إلى برج المراقبة للقيام بتقويم بصري فوري. إيزي 01، هنا برج مراقبة أفيانو. عجلات هبوطكم سليمة ويمكنكم الهبوط على المدرج الخامس. بسبب الأضرار البالغة التي لحقت بالطائرة، عليهم أن يجروا هبوطا اضطراريا. تدافع بحاجة إلى محققين محترفين من قسم التحقيق الجرمي البحري أمثال مارك
حاول أفراد هذا الطاقم والنقيب أشبي أن يقودوا هذه الطائرة بأقصى سرعة ممكنة وعلى العلو الأكثر انخفاضا، ولسوء الحظ كان لذلك بعض العواقب الوخيمة. أظهرت الأدلة أن الطاقم كان متهورا، لكن لم تكن هذه الضربة القاضية. سلمت نتائج تحقيق فالون إلى فوج مشاة البحرية لكتابة التقرير الرسمي الذي كان يمكن أن يمثل أساساً لأي تهم جرمية. كما جرت العادة في حوادث مشاة البحرية، أجرى العقيد توماس بليكنسديرفر تحقيقاً داخلياً. هذا تحقيق سري يتحدث فيه الطيارون بوضوح بالغ ويكتبون إفادات تحفظ في قسم سلامة الإدارة، وكل ما يقولونه ويفعلونه لا يمكن أن يستخدم ضدهم في أي محكمة. إن الاطلاع على التحقيق في الحادث غير مجاز إلا لمشاة البحرية، لكن الوضع ازداد حدة الآن وتحول إلى حادث دبلوماسي عالمي بلغ البيت الأبيض. قلت لرئيس الوزراء الإيطالي وسأقول لكم إنني سأبذل قصارى جهودي لأعرف ما حصل بالضبط، وسأتخذ التدابير المناسبة وأرضي الشعب الإيطالي بقيامنا بالأمر الملائم. اتصل الرئيس كلينتون برئيس الحكومة الإيطالي باكرا ذلك الصباح وأبلغه عباراته المشجعة، وهذا الأخير نقل كلاما مفاده أن الأمريكيين قد يوقفون عن العمل انطلاقا من بلاده. كانت خسارة القواعد الجوية الإيطالية ستخلف عواقب وخيمة على حلف شمال الأطلسي. تمت الموازنة بين مصير الطاقم والمتطلبات الاستراتيجية الأمريكية في أوروبا. كان يجب رفع السرية عن التقرير. أبلغنا القائد العام أننا لن نجري تحقيقا في الحادث، إذ لا نود أن يعتبروا أننا نكتشف معلومات من دون أن نتمكن من إطلاع وسائل الإعلام والإدارة الإيطالية عليها. جمع التقرير ما توصل إليه قسم التحقيق الجرمي البحري ومشاة البحرية من نتائج، والأهم أنه كان سيظهر إلى العلن وسيقرر مصير طاقم رحلة إيزي 01. حظي العقيد في مشاة البحرية توم بكل الأدلة التي اكتشفها قسم التحقيقات الجرمية البحري، لكن كما هي العادة في التحقيقات العسكرية قام بالمزيد من الاستعلام بدءا بسجلات طيران الطاقم. كانت سمعتهم ممتازة وعملوا بكد وبضمير حي، ولم يكن لديهم أي ميول معروفة نحو التهور أو ما شابه. اختير النقيب الطيار أشبي مؤخرا للمشاركة في برنامج طائرات F-18، وعنى ذلك أنه اختير مبدئيا بصفته طيارا بارعا من أصل 100. أظهرت سجلات أفراد الطاقم أنهم متمرسون وحاذقون، لكن التحليق على علو منخفض يستلزم مهارة خبراء، ويحتاج الطيارون إلى تدريب منتظم. يجب دفعهم إلى الطيران على نحو شبه يومي للاستمرار في السيطرة على حركة الطائرة النسبية والتنسيق مع الملاح. إذا لم يحلق الطيار مرتين في الأسبوع على الأقل على علو منخفض، يفقد مهارة القدرة على الإحساس بكل هذه الأمور. بسبب خفض الموازنة انخفض عدد ساعات الطيران التي خضعت لها الطواقم. على الرغم من أن النقيب أشبي كان من نخبة طياري مشاة البحرية، إلا أنه لم يطر على علو منخفض منذ 6 أشهر. بدأ توم يفهم أن الأمر قد لا يكون مجرد خطأ طيار فردي بسيط. حول انتباهه الآن إلى خطة طيران الطاقم وخرائطه على وجه الخصوص. نظرنا إلى الخريطة ودهشنا، فالسلك الذي تسبب بالحادث لم يظهر على الخريطة، لكن هذه المنطقة مشهورة عالميا بمنتجعات تزلجها. اطلعنا على خريطة إيطالية من القياس نفسه ولم نستطع أن نضع
إصبعاتهم في إطار القوانين والقواعد الموضوعة. لذا فإن سلاح البحرية تحمل مسؤوليته. اقتنع
المدعون وما لم تكن حياتهم في خطر وما لم الدفاع بأن على فوج مشاة البحرية تحمل مسؤولية النقص في التدريب